انا مشطت شعرك؟ تعي جيب المشط. لارا قربي. كنا نق وخجل. هذا كله recording صار. ما ضروري تخليه الفيديو. Hi guys، اليوم معي اختي اسمها دارين، واليوم معي كمان كلارا بنت اختي. فاليوم بدنا نعمل makeup challenge اللي هي blindfolded challenge. اختي بدي اسكر لها عيونها وتعمل لي full makeup look، وانا كمان بدي اعمل لها نفس الشيء. Hope you like it. كلارا حتكون the commenter وهيك قصص يعني. ايه، you do for me too. بدك تعملي لإلك كمان؟ طيب okay. شوفوا شيء؟ شو يلا يلا بلشنا. أول شيء قولي لنا شو بدك تحطي، شو بدك تعملي؟ Concealer محل ال foundation. Yeah, I think you're gonna do something very good. بقول لك يا 1 minute 37 seconds later. ما تتحركي. شو هيك؟ Don't move. She's super scared. Who's scared, mommy? You're doing everywhere. Close your eyes. شفت كلارا كيف عملنا لها blending. قلت لك كيف اخذت لي بندنتي. Next. Next شو بدك تحطي؟ حط لك powder. رجعتي خلطتيهم؟ لا. No, you mixed them up and you حفظتي get محلات. Okay. What is she? This is gonna be crazy. Are you trying to put eyeshadow or blush? Powder. Setting powder. حركي وجهك. ما عم حركة. Now we're gonna do bronzer. يلا. Hope you know where it is. Because next, because if you put lipstick, then you're gonna put lipstick at the wrong place. شو بك؟ عاملة هيك. Duck face. Okay. ليه عم تضحكي انت؟ انت كأنك عم تشوفيني. ماني عم شوف. She's hearing you. Making me do. شوفي كيف حاطط لك الايلاينر، شوفي. Okay guys, so انقطش الفيديو فجأة وما صور ولا ال eyeshadow ولا الايلاينر ولا الحمرا ولا المسكرة، فاجبرت اختي again انه تعملهم. Thank you. Okay يلا. Let's go. ما تخلطي الاغراض. Look. اتفقنا ما تخلطي. شو بدك تعملي هلا؟ Okay, let's do the eyeshadow. خلص صرتي pro هلا. لا يا عم بعمل لك ال smoky eye that you always wanted. ما حتفرق لانه already شفتك smile. Okay. لا. هيداك هلا الايلاينر عم يزبط كمان. okay يلا. عم نرجع نستعمل نفس التكنيك. نفس التكنيك. هالمرة ما عندك مراية تشوفي حالك. يلا. احلى smoky eye. ما بدك نحط لك blush هالمرة؟ حطي لنا blush يلا. Highlighter كمان. Yeah, to make you pretty again. ما بعرف إذا عم يجي على your cheek ولا على your eyes. لا منيح، I'm glowing. You're glowing, okay, fantastic. هلا يا بدنا lipstick يا بدنا ماسكارا. هاي ال lipstick. يلا شوفوا التكنيك تبعت اختي كيف تعمل lipstick. والله كانت ظابطة last time لو ما الكاميرا ما صورت. Okay, next. Where is our mascara? ها هي. Ta-da! Are you ready? God, please, no! مرة كيف صارت الماسكارا؟ I'm really scared for you. ما تطلع، عم تطلع من تحت. ماني شايفة. بس عم بتذكر كيف. ما تضحكي ويا عيني. بتحبي احط لك اسا شي finishing touches؟ شو بتحبي انت تحطي تزيدي؟ ما بعرف شو في items ما استعملناهم. فيك تزبطي لي حواجبي بالهيدا. شو؟ خلينا نشوف. هيدا شو؟ هيدا هو تبع ال brow. الحواجب ايه. Okay بس انا ما له color، so شو ما عملت it will be fine. بدك احط لك ماسكارا عادية يعني؟ انت حتحطي لي فيها. شو هيدا الشيء؟ No way. انا عم بقول انه weird sensation. طيب where's your bra? هلا صرت بال brush. فرجيكم هيك بس على الكاميرا. هيك second time كأنه حسيت أضربين، بس انه فيك تفتحي وتشوفي. يعني التمرين ما نفع كثير. هيديك المرة الايلاينر ظابط. بس ليك ال eye shadow كثير حلو. Eye shadow حلو والايلاينر بالمقلوب. Thank you guys for watching. هلا بننتقل للفيديو الثاني again. صدمة كبيرة يا والقلب. My nose is really itchy. مبروك. ايه طب اعملي له. خلص ما هيدا الصوت. كل ما you itch it more، كل ما it itches more. Yeah, clean your teeth. شوي كمان. لا. ما شفت شيء. ما سمعت. ما شفت شيء. سكري عيونك احسن لك. I'm gonna run. طلعي. I'm gonna freak and I can't. سكري عيونك بس طلعي. كيف يعني سكري عيونك بس طلعي لفوق؟ Done. Wow. يلا افتحي شوفي. I'm ready. to see my disaster mascara. كيف صار عندك eyeshadow هون؟ ما عم بفهم. ليكي ليكي ليكي، بس ال lipstick ظابط، بس Look like a disaster. Thank you guys so much for watching. إذا بتحبوا ارجع أعمل هيك شيء قولوا لي، وإذا بتحبوا ارجع أعمل هيك شيء لأختي قولوا لي كمان بال comments. Thank you so much. بشوفكم فيديو تاني. Bye. You get blindfolded.